جهاز تكنو 17 برو، جهاز طبعا مقدم لنا من شركة كلمات المصطفى، جهاز كسر الدنيا صراحة بالمواصفات اللي تعطيها مقابل السعر المناسب مالته. طبعا احلى شغلة بيه من غير المواصفات انك انت من تشتري هذا الجهاز راح تدخل على قرعة سحب سيارة ساينا 2022 مقدمة ايضا من شركة كلمات المصطفى. نجي هسه على المواصفات، مثل ما تشوفون شاشة كلش كبيرة 6.8 انش، وضوح عالي، HD plus، البطارية 5000 ملي امبير تكفي تقريبا اكثر من يوم كامل. الهرتزيه مالت الشاشة ما راح تصدقون انه بهيج سعر مناسب، هرتزيه مالته 90. الكاميرات صراحة ادائها حلو كصوره، كتصوير، الى اخره من الامور. شحن مالته سريع 25 واط، والمعالج مالته ايضا سريع اللي هو هيليو جي 96. طبعا تقدرون تزورونا بالفرعين مالتنا، يا اما تطلبونا عن طريق الانترنت من صفحاتنا بالفيسبوك، انستغرام، او تزورونا اللي هي في كربلاء المقدسة صاير الشركه، الفرع الاول صاير بحي العامل المنطقة الرابعه، والفرع الثاني صاير في حي رمضان.